دقيقة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وياكم محمد من قناة محمد جيم ستار. طبعا ويانا عضو جديد، تعال تعال يا سلمان، انت العضو الجديد. وراك يا ابن الحلال. سلم على المتابعين بس. السلام عليكم. هو قوي ضد ستيف. هذاني هنا. طبعا اليوم راح نختم ماينكرافت على حسب الوقت اللي راح نقدر عليه، حتى لو نختم على خلال ساعتين او ساعة، اهم شيء نختم ماينكرافت يا عيال. واحنا داخلين العالم لقينا ال biome اللي فيها ورد. ال biome الجديد. إيه. والله الحظ يا اخي ما شاء الله. اوف. تعال خلينا نقتل خروف دقيقة. اوه، حصلت على ورود. تعال تعال هيك. إيه، ادري بس خلينا نقتل هذا. والله جاب وقتها، انا اخذت لحمة منه. اسلام يا الخشب. اتحداه. شجر ياباني ذا. والله حلوة، ما ودي اكسرها. يا ابن الحلال تاخذها. والله خشب. طبعا ذا ال biome الجديد اللي جاء في تحديث 1.20 اللي كنت قاعد انتظره. والله ما كنت أدري. احلى تحديث صار 1.16 لان جانا ذراج. من اول ما حملت ماينكرافت، انا عارف ماينكرافت حملتها اتذكر من زمان، حملتها، طلع لي تحديث 1.16 netherite. اكثر تحديث مرعب تحديث الهيروبراين. اكثر تحديث 1.9. وين قديم، ما والله ما اتذكر 2000 okay انا عندي 2010، 2011. 36 حبة خشب، تبي نتقاسم وياك؟ انا والله عندي كم اشوف، عندي 10 خشبات بس بدون craft. 40 خشبة عندي، 40 خشبة. انا عندي 36. ما عليه ما عليه ما عليه، ما يهم. خلاص ما عليه، خلاص كل واحد يسوي له. اقول لك صار عندي ملون حق pink. ايش تبي فيه يا ابن الحلال؟ بس نحطه لون وردي و sign وردي. والله من قدك. ما حد قدي. طب ناوي تسوي بيت؟ لا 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 لا، لا، مو بالحين. الحين مو بلازم بيت، لا الحين بنختم ماينكرافت احنا. يلا الموارد جاهزة وعندي لحمتين. يلا. okay انا بروح. بحفر معاك، انا ما بحفر معاك عشان بعض. بجمع لي 16 يعني ربع stack حجر cobblestone ايه. اي كفي 16 عشان نسوي لنا كل واحد له فرن ونسوي لنا tools. tools حجر، ها مو الخشب، الخشب بنخليه احتياط. الخشب ذا ما نحتاجه اصلا. احنا سويناه بس. انتبه يا سلمان لا يجي الليل واحنا ما سوينا شيء. ما تحكي. okay 18 حبة diamond، حلو. diamond. السلام. لا لا دقيقة دقيقة. cobblestone اية. والله حسوي سيكويا. يا اخي ليش نطيت هنا؟ يا ابن الحلال اطلع اطلع يا ابني، ايش فيك؟ يا اخي الحين لازم يا جماعة. يا الله ليش نطيت هنا يا اخي؟ خيل عن الغباء. تعال تعال خلنا نكسر تحت، ما يبي اسوي شيء يا اخي. دقيقة انا عندي. والله دقيقة. لحظة ايش رايك؟ والله قاعد اموتك والله. ايش ذا يا ابن الحلال؟ يا حميد يا اخي ركز شوي. حتى ذي الفكرة اقدر. طمني عن اخبارك. يا عيال انا جوعان. والله. لا لازم creative. بنحاول يعني ونرجع لك. ما يمدي تنذبح خلاص بتروح. لحظة خلينا نتقاسم، ايش رايك؟ نتقاسم اي انا اعطيتك كذا. okay انا باخذ 15 وانت تاخذ 18. يلا وين crafting table حقي؟ عطني خشب شوي انا. وين الخشب؟ خلاص خلاص. والله. عشان تطلع صوتنا عدل عشان. اي صدق. تعال، نسيت اسوي لك سفينة، صح؟ يا متينة. لا ما يا اخوي عطني خشب. طيب، كم اعطيك؟ اي شيء. عطني كذا 16 16 15. علق عليه. اخس اخس، دقيقة دقيقة، كم اعطيك؟ 30 30، يلا 30، ولا اخذ انت 22. 55 تقسيم. يا ابن الحلال، 22 ونص، خلاص اخذ 23، عادي ما بتفرق. اخذ okay، ال crafting stick. table. سيف، axe. ولا انا اخذ 6. لحظة، طيب، ما سويت لي pickaxe. اي صدق، تعال تعال تعال، الحين براجع. يبي اجمع بس حجر واحد عشان. تعال تعال، يلا يلا، سو سو سو. اعطيك انا حجر واحد، مو مشكلة، اعطيك. بسرعة. كم تبي حجر واحد؟ ها. اي بس. اخذه، لا دقيقة، وينك انت؟ يلا اخذه، هذا حجر واحد، مع السلامة، يلا ذبحنا. مع السلامة يا بقرة بايككس. بايككس. okay. عندي اربع لحمات. يا اخوي اذبح اي حيوان موجود هنا، بسرعة بسرعة بسرعة. دقيقة، ال crafting عشان نلاقي table يا ابوي، يلا يلا امشي. يلا بسرعة عشان نلاقي قرية، بعد القرية نلاقي. Iron golem، iron golem، نحاول نذبحها ولا لا؟ يلا. عشان نجمع، بس مشكلة ثلاثة حديد يعني. اذا طلع مشكلة والله. اذا أربعة إذا ما في لا خمسة، أربعة كل واحد أربعة اثنين، إذا ثلاثة. اوه، بقر بقر، لقيت، وقف وقف، خلاص خلاص، انت بس استناني وانا اذبحها، بس تعال. يا لقيت فحم، اي فحم نحل. okay باقي شوي، يمكن قربنا على القرية. عندي ست لحمات والله، عندي اكل، انا عندي اكل. لقيت خروف، هيه تعال يا خروف انت وياي يا جبان. خروف عيد الاضحى، خروف الاضحى. اما عاد اوف، ما تبقت له واحدة. انا عندي ستة لحم، تعال. انا عندي لحم خروف. لا تذبح دجاج وتتسمم، لا تذبح دجاج، الدجاج يعني. مو الدجاج، انا مو الدجاج. اذا لقينا حديد، لازم نروح iron، iron مشكلة، لا عشان اذا لقينا diamond، خلاص. بس ترى اذا ثلاثة، اخذهم لك وسوي لك pickaxe وجمع لك كم حبة diamond، ونتقاسم. بس ونتقاسم. المعلومية ترى الحديد لازم تطبخه. ال iron صح. اي ال iron، التحديث الجديد خلوه زي كذا. أوف، أدري، والله لقينا ترى والله مزروع. لقينا هنا، تعال حمود. iron. اي iron، لا لا، طحت في الكهف، عادي عادي، عندي دقيقة، برقة برقة، احاول ارقى، ايش هالحظ ذا؟ نسيت. يلا يلا يلا. تبي هذا. ننزل كهف، نروح الكهف بسرعة. وين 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 وين؟ الحين ايش رايك ننزل الحين؟ يا ابن الحلال، الحين انا نص دم، نص قلبي راح، نص قلوبي راح. دقيقة، اذا طحت مرة ثانية مصيبة. طيب مشكلة هناك بنجوع. انا عندي خمس لحوم، لا عندي سبع لحوم، تعال تعال اعطيك. تعال خلينا نذبح بجال، هيا خذ يا لك. عمي اخذ لحم، اخذ اخذ، تعال تعال، اخذ خذ هذه في لا، لا، لا. اوف والله صارت الليل، صارت الليل. صار الليل يا ابو ثلاثة. الحديد ذا، دقيقة. اذا جاء enderman لا تطالع فيه، انتبه. يعني شنو هو، صديقنا ولا من اهلنا يجينا فجأة؟ اوف، لقيت فحم، لقيت فحم. خلينا نكمل طريقنا، يلا. خلنا نكسر فحم يا ابن الحلال، والله في، والسلام، والله واجد فحم، والله كثير. كم جمعت iron؟ iron لسه iron ما خذيت. الو. فحم أول. جا الليل واحنا ما لقينا. يا حبيبي هذه ماينكرافت يا لازم تعاني، لازم تعاني. خلاص كفي كذا، كافي، 14 فحم. يلا يلا بسرعة بسرعة بسرعة. بسرعة بيجون. ارقى ارقى يا ابن حلال، مو وقتك، كاف، الله اكبر، تعال ارقى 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 فوق، ها. يلا. حمود، هذاني هنا، تشوفني؟ وراك وراك، يلا. إيه. يلا يلا يلا، مشينا مشينا. يا عيال في skeleton، اسحب عليه خله يولي. لا دز تحط أمها راسك بس. براس الهطف. خليه يولي. بور يا لين. يلا نكمل مواصلتنا الرحلة إلى بحث يلا، يلا، القرية. يلا. وين بتروح، ورا ولا قدام؟ قدام قدام قدام. يلا، يلا. ان شاء الله ما كم صوف عندي؟ يا ال noob، هلا بال noob، هلا بال noob، هلا. بس عندي، بس بقالي صوف واحد واسوي سرير والله. اقول لك ال noob جوني spider. خلي ولي spider، خلي ينقل انقل انقل انقل. يا شيخ يلا. روح عند امك، روح عند امك. تقلع، لا skeleton. يا اخي وخر وخر عنا، امشي امشي. اهرب، لا، اهرب. لا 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 لا، لا، يا عمود يا عمود، تعال تعال عندي، تعال تعال، الحقني الحقني. والله ترى وجه الدار ذا. تعال تعال. زومبي و spider وع، زومبي spider وع. مع السلامة. creeper خلي يولي creeper. مع السلامة. creeper خلي. يا عمود تعال الحقني، ترى الحقني، لا تحط راسك براسي. والله ذبحته بدون ما ينفجر. اوف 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 اوف، اوف. زومبي villager، zombie villager. ما راح تنحاش مني. يا اخي الحقني، تعال. كنا تعال لا. الحقني. لا. اوف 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 اوف، اوف. وخر وخر تويا، وخر يا قليل الادب. خلاص موت، الله يرحمني الله يرحمني. الله يرحمك ويغفر لك. لحظة اسمع. يا اخي والله قلت لك بس اسمع كلامي. يا اخوي انا قاعد الاحقك يا مسوي. وينك انت عين وين؟ انا قاعد اقتل بالزومبي الزعطوط. انت عند الشجرة الوردية ولا وين؟ اقول لك انا الحمد لله ما حد ذبحني. يا ساتر، يا الزومبي يذبحك افا. يا اخوي ما عندي سلاح. أح. سلاحك راح على الهوا. خلاص ما علي ما علي يا اخي، قلت لك الحقني الحقني. يا اخوي. طب لا تحط راسك براس منحاش كذا، صير زي ميسي يا اخي، تسحب فيه. تدري ايش رايك نحاول peaceful لين ما نشوف الحل؟ يا عمي انت والله قل لي وينك انت، قل لي وينك بس. انا هنا هنا. حسبي الله عليكم يا الزومبي. بروح بلاد. اخذ الحديد انا، ما دام انه ما في، ما دام ان ال YouTuber الكريم محمد حول لبيس. اهم شيء انه ايوه وصلنا للحديد، يا سلام حلو. كم فيه؟ لحظة لحظة ما كسرت، بسم الله. بنتقاسمهم، ها بنتقاسمهم معهم. ثلاثة. اوف والله واجد، والله واجد. شك روح كم؟ حلو. بدل ما نروح حلو. 8 حبات حديد. أجل كل واحد له 4. كل واحد له 4. أنا بسوي لي shield وبسوي لي pickaxe. وأسوي لك درع ولا shield؟ shield، درع shield. أحسن لك، لأن shield shield عشان إذا جاك skeleton هاجم عليه. تعال أنا الحين بروح أبحث عنك، يلا. وينك؟ أشوف. okay. يلا. okay. أنت قول لي وينك بس، وين؟ أنا يم الشجرة. جنب الشجرة الوردية، خليك في مكانك، لا تتحرك. okay. okay، هذه الشجرة الوردية، زين. الحين بجيك، الحين بجيك. أيوة، هذا أنت، هذا أنت. خليك في مكانك، خليك في مكانك. يا أخي أنت ليش مت؟ ليش مت؟ تعال، تعال، تعال. تعال بجمع لي حجر بس. خذ لك حديد، تعال خذ لك حديد. طيب أبغى حجر عندك. كم تبي؟ كم؟ كم بعطيك عندك؟ 5 حجر و5 حديد. لا، لا، 4. الفرن عندك؟ فرن؟ لا، ما سويت فرن. والله ايش رايك اسوي فرن واعطيك الحجر بعدين؟ okay. تعال خلنا نسوي فرن. الفرن عشان نشوي ال iron. اي، اي، لا، لازم خشب. عندي شوية خشب. خلاص، انا بروح اكسر هنا، دقيقة بكسر هنا. طيب يلا. انا بكسر خشب يا اخي، ما عليه. ازهمها يا ابويا. تدري لو حطينا hard، تدري وش صار؟ متنا كلنا. تدري لو حطينا على hard كان متنا بسرعة، تدري؟ قاعد تسجل الحين الفيديو للحين يسجل. اي. 9 تكفيك؟ لا تكفينا ونص، 44 خشب. تعال تعال تعال، خلاص الحين بسوي لي خشب ونطبخ الحديد. تعال، 1 2 3 4. وين الحجر؟ بس تعال، هذا هو الفرن. يلا تعال، يلا اطبخ حديدك انت اول وبعدين انا. ها الحين عندنا نور، ها عشان اللي يضيع يجينا، ولا ما اتوقع بنضيع اصلا. okay، بعدها بروح رحلة كهفية. رحلة كهفية اللي هو اشوف لازم نلاقي 15 حبة diamond، كل واحد له 15 حبة diamond عشان نسوي 30 يعني السيف. 15 15 30. اي يعني 30 حبة diamond كل واحد، يعني سيف و pickaxe، نسوي لك سيف و pickaxe او تسوي لك دروع او يلا بقالك آخر حديدة وبعطيك الحديدة حقتك. دقيقة. انا باخذهم خلاص. يلا خذهم خذهم، خلاص خلاص خذهم. خذيتهم؟ ايه. يلا بطبخ حقي يا. سوي لك سيف وش اسمه shield او pickaxe pickaxe. axe axe، السيف مو شرط، اذبح بال axe. كيفك عاد، بس لا ترى ال axe اقل، ال damage حقه اقل. يعني احد يحارب axe يعني ما هي معقولة. الحين عندي shield خلاص. تعال اشوف يمديني اسوي شيء فيها ذي ولا لا. بس بجمع لي كم من حجرة عشان اسوي لي سيف. انا حجر. عندي حجرين بس، عندي حجرين بس. ايوه خلاص خلاص خلصت، بس طبخنا. يلا دقيقة خلنا نسوي بعدين نمشي. ها نمشي. دقيقة خلنا نسوي لي أعواد خشب. وش اسوي، سيف ولا وش؟ كيف سوي اللي تبي، انا سويت لي pickaxe و shield. خلاص بسوي لي سيف و shield، سيف و shield. اي بس كافي. ها. okay يلا خلينا الحين نوفر المواد هذه. يلا بس خلاص يلا. تونتنج يلا. تونتس. الحين الفجر الحين، يلا يلا يلا. يلا. يلا سرينا دقيقة. صلاة الفجر. ايش صلاة الفجر؟ الله. صلاة الفجر. نبغى طالع. سرينا ولا لا؟ يلا يلا بستناك بستناك. اسلم في فحم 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 فحم. تعال تعال فحم فحم. check بال inventory. زين الحين تبينا ننزل ذي الكهف ولا لا؟ يلا. لا لا انت ما اتوقع ان ذا إيه الكهف. صدق نسيت. حط crafting table، حط. بنسوي لنا لمبة لمبة torch. ايه. انا عندي فحم. torch اية. فحماية. ها torch coal coal torch. بس 28 لمبة تكفي خلاص. ايش؟ 28 لمبة. اجل لكل واحد كم؟ 18. لا 14 يا ذكي. تعال تعال خذ خذ اخذ 14 يلا. خلاص شكرا. okay يلا مشينا. باخذ الفحم بعدين okay باخذ وياك crafting table. نلاقي لنا كم. تعال تعال الحقني، مو زي قبل شوي. إيه. ورحت فيه. وبنرجع لكم يا شباب. يا اخوي بلحقك هناك، انا ما بعرف عنك. وينك يا لي؟ يا اسطى انا هنا يا اسطى، انا عاوز كشري. نفسيا اسمه حمود عاوز نغمة فرحة. بيو بيو بيو. محمد جيم ستار. تعال تعال من هنا من هنا. دروبر كرافت في لعبة ماينكرافت. أي. ليش طحت يا اخي؟ ايش فيك انت؟ اقول لك في ريفين. صحي طحت. ايش في؟ اوف اوف والله خطر. بسم الله. وح. يا اخي انت انا حي انا حي. ليش تبى خليك حي. كان تبى خليك حي. اسمع. صاحي حمود حمود، ليش ما حفرت يا اخي؟ ليش ما حفرت لين تحت؟ شوف شوف يا اخي. انا صاحي طال انا. شو اسوي؟ شوف شوفني فوق فوق. شوف يا اخي ليش ما تحفر زي كذا؟ ترى بتطيح، ترى بتطيح، انتبه. ما بطيح ما بطيح، لا تخاف ما بطيح. انا في فحمايه لقيت. بحط لك بلوكايات. زين شنو شنو؟ بلوكايات. اوف اوف والله خطر. okay خلاص. تعال تعال من هنا. عندي torch، عندي لمبات. تعال تعال. لا لا لا. تعال من هنا تعال من هنا تعال من هنا. هذاني جيت. اوف والله ظلمة. انا الحين دملك. لا. ليه؟ وش الدلاخة ذي؟ يا الله كم مرة والله صار لك 3 مرات تموت يا اخي. مرتين هذه. وانا ما ولا مرة مت يوم دخلت ذا العالم، ولا مرة. عارف العب انا. ايش بك يا عمود؟ ايش بك؟ يا اخوي يا ايش بك؟ ارسل لي احداثيات. والله حديد حديد، لقيت حديد. يا سلام، الحين يمديني اسوي pickaxe حديد وبس. بسوي لي سيف خلاص. بسوي لي قصدي شو اسمه، دقيقة عشان أعطيه. تعال تدل الكهف. انت عند الشجرة الوردية ولا لا؟ انا عندي الشجرة الوردية. طب بتدل الكهف ولا انا اجيك؟ اجيك؟ تعال، تعال لي. يا اخي والله اجيك بعد الطيحة دي. طيب مو مشكلة، مو مشكلة. خذت اغراضي. بس بشرط تعطيني 10 خشب. 10 خشب. لا اغراضك صدق تحت. خلنا اوصلك اول شيء وبعدين نروح للمكان اللي طحت فيه. يا اخي والله نرجع لكم يا متابعين بعد كم فترة. نلف وندور بالاخير لقينا mine shaft. تونا يكون lucky diamond، يمكن lucky diamond هناك. تذكر مقطعك هذاك اللي قلت فيه diamond؟ اي كان احلى mine shaft. احظ mine shaft. دقيقة. okay. لحظة، في واحد يروح اوه skeleton، skeleton، تعال تعال تعال. شيل شيل شيل. عندي عندي عندي. حط shield. حط ال shield يا حمود. okay. كوف كوف. يلا يلا، مشانه مشانه مشانه. اذكر creeper creeper creeper. chest chest يما chest. وينك وينك؟ اوف والله في chest. بسم الله. دقيقة، بسم الله. اوه iron 5، بعطيك 3 وانا باخذ 2. golden apple، golden apple، الله اكبر، golden apple. خذ 3 حبات. حلو حلو. دقيقة. مشكور. انا باخذ شموع. اخذت عندي نص stack انا. okay؟ وانا عندي 50 شمع. creeper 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 creeper. خلا خلا. ها ما صار لنا شيء. شفت؟ ايش حط تحتاج redstone؟ لا لا، خلينا. لا والله ما نحتاج منه ما شيء. نحتاج. احنا بنختم، احنا ما نحتاج. لازم نشفت. خلنا اكل التفاح عشان ما اموت. okay. نبغى وش لا وش ذا وش ذا؟ والله شكله mine shaft طويل يا حميد. تعال تعال، انتبه لا تطيح. ها اوه في chest هنا. chest وين وين وين؟ اي والله هناك هناك. الحقني الحقني. دقيقة دقيقة، خلنا احط block. يلا يلا، ارقى ارقى شوي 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 شوي. يلا. في هناك لا chest. لا لا، راح من ذا الطريق احسن، من ذا الطريق. تعال. اقول في حشو هناك، اسحب عليهم زين. ليش؟ ادري اني اسحب عليهم، بس ال chest يا ابوي. ايه chest. كنز، كنز. اذا لقينا 4 حبات diamond كل واحد له حبتين. تعالي تعالي. okay. okay بسم الله بسم الله. افتح. diamond. والله الله اكبر. اشوف بس حبه. يا سلام، الله اكبر. ادخل ادخل ادخل. والله خذ ال diamond لك. دامك لقيت. golden apple، خذ خذ. مسكين مسكين. تعال تعال اعطيك golden apple. تعال تعال اللي اخذتها. تعال اخذ اخذ. لقينا diamond حبه واحده. يلا مو مشكله، بنلاقي زود. يلا بنلاقي زود. يلا نروح هذه الجهه ولا ذي الجهه؟ هنا، اشوف. اوف والله في mine shaft ثاني هنا. خلنا نروح جهتك. تعال خلنا نروح جهتك. تعال هنا رحنا له. تعال تعال نروح عندنا. اي هذا chest اتوقع اللي لقيناه. هذا لقيناه، هذا. لا، لا، ال creeper هذا، creeper كان هنا. خلنا ناكل. انا ما جاني جوع. لانك ماكل توك ماكل enchanted apple كذا. golden apple مو gold. golden مو enchanted، golden العادي، عادي مو قربنا من ال diamond. لقيت redstone. وين وين؟ الا والله هذا هو. قربنا من ال diamond. خلي spider، خلي ولي، خلي ولي. يا noob يا noob. يا عمي انقلع انقلع انقلع. يا عمي يلا وجهك يا noob. تعال، ننزل. تعال. يلا. تعال، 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 بروح هناك. لا تطب لا تطب يا اخي، لا تطب. بسرعة بسرعة. وين وين؟ بسرعة، عجل عجل يا ابن عجل. الحلال. تعال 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 هنا. علقت بال spider يا اخوي يا اخوي، قلت احطه بالسيف. يلا يلا يلا، okay okay okay. بسرعة بسرعة بسرعة. يلا يلا بسرعة بسرعة. redstone. طيب نتركه، خلنا نحفز. اي اي، عشان لا لا، خلنا نخلص من mine shaft. بنقرب من ال diamond ان شاء الله. كل واحد يجمع لها 10 حبات diamond. okay؟ انا جمعت لي حبة الحين. okay حبة، حلو. حبه shovel، خلي ولي shovel خالد. زومبي. يا شيخ يلا، ايش جابك انت؟ ايش رايك في الفزعه؟ والله اشكر اشكر، ما قصرت. انتبه، هنا في وحوش. اوف اوف اوف، creeper creeper. يا يما، زين انه ما عادي، متنا. بالماي عادي، بالماي ما يصير لك شيء. خلينا نكمل ما شاف، تصدق. كمل يا رجال، كمل، تعال تعال. كمل كمل، يمكن خلنا نكسر، خلنا يمكن نلاقي diamond هناك. اذا لقيت diamond يا جماعة ساعدوني ارجع دقيقة. ايوه خلاص، يلا يلا، تعال تعال، اعرف لك جهة ثانية انا، دقيقة. وينك؟ تعال تعال معي، حقني فوق ها. انا سوبر حوحو. هذه في جهة ثانية. وانا سوبر بيبي. اخس اخس اخس، لقيت حديد. okay، iron. iron حبة واحدة، يلا. اذا لقيت spawner حط شموع على طول. okay، gold gold، عشان اذا عشان يروح لل Nether، نسوي درو. لا لا لا، تسوي netherite netherite. ايه صح. السيف ال netherite، لا، لازم يكون عندك سيف diamond وذهب تحطه في ايه، بس يبي لك اربع حبات netherite كل واحد. لا لا لا، سيف diamond وذهب في ال anvil، خلاص يسوي لك netherite. يلا نكسر. طيب الحين ما في جهة ثانية غيرها ولا انتهت ما شفت؟ انا اقول خل نحفر اول شيء redstone وبعدين نروح، ولا وش رايك انت؟ لحظة. حفر، يلا يلا. وفي اربع حبات هو. ترى redstone علامة من علامات ان ال diamond قريب. ايه. وخر وخر، عشان لا اطيح فيك دقيقة. عشان يعني ما عشان ما تنضرب، لاني بكسر يعني. وين رحت؟ تعال شك، روح من هناك، يمكن نلاقي diamond خلاص هنا. خلاص خلاص، خلي ولا خلي ولا، تعال تعال. ما عندي اكل، مشكلة. تعال اعطيك اكل، تعال. لا ما عندي انا بعد. شباب اذا أنتم. شباب المقطع هذا راح يكون طويل. فيلم فيلم فيلم. اي فيلم فيلم. اذا استسلمنا خلاص، مو لازم يعني. بس تبي نروح من هنا؟ يا يا أخي. يا قليل الادب، طلع قليل حيا والله. يا اخوي حط shift، حط shift، حط shift. شفت العب شو. الله يهديك. اخ احتاج اكل والله يحتاج. انا ما عندي انا تعال، اكل. mine shaft mine shaft، خلنا ندور زيادة. تعال خلاص، بروح الطريق الجهة الثانية اللي صدق صدق. تعال تعال. okay، ترى عادي ان عندك حبة diamond، ما عليه. انا بجمع، ما عليه. diamond يا رجال. شكل نحفر. اوه تعال. spawner لقينا. يمكن spawner علامة من علامات، يمكن. الا والله الا والله، انت جيت ذا المكان. لا والله ما ادري. اجل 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 اجل، الا اوه اوه اوه، علامة من علامات، الا الا. اذا respawn وحش او شيء. shield على طول، shield. شيل ها؟ ها؟ لاعبين علينا. يمكن تحت اتوقع. يمكن تحت. يمكن مو تحت. لاعبين عليك يا اخي، ترى مو سهل تلاقيه، مو سهل. ها قاعد يهوشون لنا. هوشوا لنا ليش كورة هي؟ انا بجمع لمبات يا اللي شيخ. حطيتها عشان شو اسمه نحتاجها بعدين. ما في طلع spawner، هذه بس تلعيب علينا. هلا بالزومبي. هلا. هلا. والله حياك الله، قهوة شاي. جات اختي، جا اخوي عيوش. ويه ويه. انا عيوش؟ لا okay. والله دمي قليل، قلوبي قليلة يا اخي. يا اخوي حبة حتى حبة diamond ما لقيت انا. نطلع من ال mine shaft، ايش رايك؟ okay، بنروح ونرجع لكم. وين كم لحم يا عيال اي okay، يلا يلا، بسم الله بسم الله. تعال تعال يا حمود تعال. والله لا لا والله مش طبيعي، diamond diamond يا شباب. حبة؟ diamond، الله اكبر. حبتين؟ كم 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 بالله. يا اخوي ليش اخذت ال diamond؟ بعطيك بعطيك بعطيك. كم عندك؟ دقيقة. okay. عندك 7 صح؟ عندي 7. okay، عطني 3 وانت خذ لك 4. 3 دقيقة، 1 2 3. انا باخذ الاقل. يا سلام، واخيرا لقينا د diamond. د د diamond د د طناخة. كم عندك؟ okay عندي 3. خلي يكون عندك اكثر عادي. سوي لك pickaxe. بسوي لي سيف سيف او درع، والله ما بسوي لي سيف سيف. دقيقة خلنا نسوي. لا تسوي لك boot عشان ما تخسر كل. يا رجال boot، ما الله اكبر. خلاص بسوي لي سيف ولا سيفين اسوي، ايش رايك؟ كيف؟ لا تسوي لي انا. يمديني اسوي درع، شوف يمديني اسوي درع. بسوي لي بس درع. سوي لك عادي. انا عندي سيف. عندك كم حبة iron؟ iron والله عندي حبة واحدة مو مطبوخة، اطبخها لي بالله. ليه؟ اطبخها لي ولا تبيني انا اطبخها بدالي؟ خلاص اطبخها. خلاص اطبخها، مو مشكلة. عندي حبتين انا. مشكلة ما عندي درع. redstone يا اخي ما منه فايدة، وش اسوي في ال redstone؟ خلاص خليه. خليه ولا. خلينا نطلع من ال mineshaft عشان يمكن نلاقي وينك يا عم؟ diamond كثير. تعال تعال. وقف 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 وقف، انا ارتب الاغراض. يلا مشينا، يلا يلا يلا. اسلام، شوف سيف ال diamond الله. Okay. باخذ لي حديد ها. okay، انا هنا اللي انا اخذت لي iron بعدين. ايه شباب، ايش تبي انت؟ ايش تبي انت؟ اقتل وخر. الزومبي يلا يا وخر حبيبي. يا شيخ. اقتل الزومبي. الله يغرب لك بس. بتشق شق في سيف ال diamond. دقيقة يلا. لا. دقيقة دقيقة دقيقة، يلا يلا يلا، مشينا مشينا مشينا. هلا بالزومبي، يا اهلا وسهلا. شاي قهوة. skeleton skeleton skeleton. ايوه. تعال يا حبيبي تعال. حط بدري ال shield. عليك. بدري عليك بدري عليك. بدري. لا تطقه لا تطقه، خلها للابد، بدري عليك. يلا لا تاخذ يسبها. armor. ولا ناخذ ناخذ سامي اذا لقينا بوه. حي الله الزومبي. قهوة شاي، خلي في بعض، مو ناقصين. نحبسك هناك، يلا يلا. خلي ولي يا رجال. يلا، جوعان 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 جوعان، خلنا ناكل. اول مرة ارسم الكهف بوحوش. والله لا diamond اللبقة الصراحة، اهنيك اهنيك على الحظ والله. diamond. تعال لقيت لافا، تعال تعال، تبي تجي؟ okay. لا، لافا ثانية مو هنا. okay. يمكن فيها اذا لقينا diamond يمكن والله. diamond. لا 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 لا، مش طبيعي مش طبيعي مش طبيعي. يلعن الحظ. يقطع لا، طحت طحت يا اخي والحظ. عندك بلوكات؟ معك معك ابا ابا ابا. فاقسم لي والله. والله اقسم لك، معك معك، بقسم لك. انا قسمت قبل شوي، اقسم لي. وخر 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 يا كلب. تعال تعال، يا ساتر، مرتين يا جماعة الخير، مرتين. يا عيال، انا حتى انا طحت. خلاص خلاص، انا وصلت الحمد لله، انا وصلت يا اخي. والله الحظ ما شاء الله، قل الحمد. فرحة ما قل تمت. الحمد لله. الحمد لله الحمد لله على نعمة ربي. تعال، كم diamond؟ حبتين. الحمد لله الحمد لله. حبتين، عطني اربع حبة. حبات، يلا حبتين تستاهل. عطني حبتين، وينك انت؟ حبتين بتسوي لك pickaxe. تعالي تعالي. اي هذا انا هذا انا، اخذ حبتين يلا. عشان عشان تسوي لك pickaxe. عشان نجمع obsidian، نجمع obsidian. اي obsidian؟ نروح لان لاقينا بقعة لافا نسوي لنا bucket. فيها ماي وارجع حط فيها. عندك bucket؟ bucket الحين بسوي، الحين بسوي دقيقة. أسوي عندي bucket. حديد، بسوي لك bucket. سوي bucket زين. bucket، اخ ما يكفي الحديد. عندك حديد مو مطبوخ؟ ايه. عطني عطني اياه اطبخ. عندي حبتين، انت كم عندك؟ عندي انا حبتين مطبوخين، خلاص عطني حبة. يلا. تكفي. اشوف خلنا نطبخ. فرن، عندك فرن؟ خذ خذ بسرعة عشان هذه هذه. عندك حديد مطبوخ؟ اي. حي واحد. حي والله ذا العيب، خلاص. اتحداك. سوينا. عشان نروح nether، مو بلازم netherite تصدق، يبي لنا بس لا لا لا، obsidian obsidian. نبغى obsidian، نروح هناك نجمع لنا كم من ender pearl. هو لان ender pearl اللي هي عشان تختفي، هو ما يحتاج netherite، بس اذا قدرنا بنسوي يعني. استناني ها، بكسر لمبات. والله الفيلم هذا طويل. اخ طحت. تعال تعال. والله حلو الفيلم، مت كم مرة وذا. اقول لك يا اخي حتى مرتين مرتين diamond. تعال تعال، دقيقة، دقيقة. okay، برجع لل mineshaft، okay، لان ابغى تعال يا اخي. مو بلاس. استناني. عندك خشب عشان اقدر والله خشب عندي تسع حبات، تكفي. اي، عشان اسوي لي crafting، نسوي لنا crafting table، بسوي لي pickaxe. خلاص اخذ اربعة، اجل اخذ اربعة، اخذ يلا. طيب ما عندي عشان اسوي sticks. sticks انا اعطيك عواد، كم تبي؟ سبعة؟ خذ سبعة، حلال حلال عليك، اخذ سبعة. خلاص تكفيك. اي خلاص، تكفي. تكفي، تكفي. يلا. بسرعة والله والله. وش بتسوي؟ والله. crafting table عندي انا، crafting table. لا، بسوي لي pickaxe. اوه pickaxe. اوه صدق صدق، حتى انا نسيت اسوي. دقيقة. كم عندك؟ عندي 5 خشب، الحين بسوي شو اسمه، أعواد. كم عندك diamond؟ diamond عندي دايموندين بس، سويت فيهم سيف. حتى انا عندي دايموندين. يعني خلاص pickaxe تكفي صح؟ تكفي تكفي. انا عندي pickaxe واحد يكفي، كل واحد لا واحد لها pickaxe. خلاص واحد له. خلنا على ال pickaxe حديد وبعدين ال pickaxe diamond، ما نبي نضيع وقت يعني. انا بس عشان نجمع لنا obsidian. يلا يلا okay. نبغى نلاقي بقعة لافا عشان ظلمة. لا لا مو ظلمة، إيه. إذا ظلمة مرة بولع ها عشان لا يخلص ال torch. عندك فحم؟ اوه يا اللافا. عندك فحم ولا لا؟ عندي تقريبا، ما عندي والله تقريبا. خلاص اجل نوفرها. اوه لقينا ذا البنفسجي. كريستال. عارفه كريستال، كريستال. ما نحتاجه بس نبي نشوفه بكسر شوفه كسر شرعية، أصوات. شوفه شرعية، نشوفه شوفه شرعية. ابوي وين داخل زواج؟ سلام يا الصوت. طرب والله. خلاص خلها تولي. تعال. والله شكلك يضحك انت تسمع. دقيقة. انتبه من اللافا يا حمود، انتبه من اللافا. مشكلة مو مضبط لي لا دروع ولا شيء. يا ابن شلون ارقى؟ اي ارقى. تعال. ترى امشي تعال. تعال يمكن هناك نلاقي diamond. دقيقة دقيقة اصبر اصبر عشان تعال هناك. عشان ما اضيع. دقيقة. اي استناني ها. يلا يلا مشينا مشينا. ها وين وين وين؟ هنا هنا نمشي. والله اذكر يوم لعبت في السوني لقينا diamond كذا جنب البحر، على طول لقينا diamond. ما صار لنا ربع ساعة. نبغى اي block عشان تروح اللافا. شنو تعال تعال عندي bucket يا اخي. تبي bucket ماي؟ نفس المكان نفس. تبي bucket ماي ولا لا؟ مو لازم، يلا يلا نبي. لا عشان ال obsidian. خلنا اي عطني bucket عشان دقيقة، انا عندي bucket. نبي نلاقي بقعة لافا، نبغى بقعة لافا. لحظة شلون اخذ؟ لحظة من وين اخذ الماي؟ دقيقة. من وين؟ من هنا، من هنا. ايه. ايوه خلاص. خلاص اذا لقينا بقعة لافا عطني اياه زين. خلاص هذه هي لافا بس زحمة، زحمة هنا زحمة. لقينا zombie villager. هلا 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 هلا. zombie villager. هلا والله هلا. انقلع عند اللافا، انقلع، انقلع عند. اي انقلع يلا عند اللافا. لا تاخذ rotten flesh، اسحب عليه. قطه قطه عند اللافا، ما نبي. انا بقطه الاشياء اللي ما احتاجها. redstone اقطه. كيفك؟ خله مو مشكله. قطها هنا. وينك؟ يلا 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 مشينا. كم torch عندك؟ ها؟ gold. gold. لقينا skeleton. هلا هلا هلا. تعال تعال تعال. خله علي، انا تعال تعال تعال. انت اذبح ال skeleton وانا بكسر ال gold. ها عنك. تعال يا احول. كفو والله، فزعه فزعه يا حميد، كفو كفو. حي والله دلعين. حي والله دلعين. سوي. مت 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 موتة. تعال تعال، لا تروح لا تروح، تعال في ذهب زيادة. خذهم لك عشان تبي تسوي دروع، عشان ال piglin اللي في ال Nether ما يسوون لك شيء. يسوي لك دروع هنا ما يسوون لك شيء. لا من المعلومات لطيف ماينكرافت. انا عارف عارف. عارف شوي. يلا عرف. بعدين ها بنتقاسم بعد. تعال كسر لمبات نحتاجهم. torch torch خلينا نكسرهم ما نخليهم. okay يا عيال وصلنا ال End. يلا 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 يا اخي Ender Dragon لسه يا اخي لسه لا لا وخر وخر يا Enderman، وخر يا Enderman. يلا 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 يا اخي. لا طار، قلت لك لازم نفجر هذه الكريستال. يا اخي ايش تبون انتو؟ لازم نفجر يا اخي. يا اخي يبون ال Enderman ذولا. يا حبيبي ال Enderman يحقد عليك طبعا. تعال تعال معاي تعال، انا بفجر، انا بحاول افجر. لا تناظر، لا تناظر فيه يا اخي والله لا تناظر فيه. ناظر البومبستيكية. يلا يا اخوي ليش تضرب؟ ليش تضرب؟ لا تضرب يا والله لا تضرب، قاعد يضرب. يا الله بنت. انا اخذ كل اغراضك، لا تخاف باخذ كل اغراضك. تعال لي لند، تعال لي، تعال لي لند. على أساس. بسرعة بسرعة بسرعة، انا بقتل فيه. ما عليه ما عليه. يا عيال يا عيال. يا اخي وش تبي؟ والله ما سويت لك شيء. طيب عندك ال ender chest؟ لا ما عندي ender chest، انا عندي هذا ال end. يلا. هطف هطف. ما ذبحتك. اص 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 بس امه يا اخوي. الحين واحد منهم يضربني، من اللي بضرب؟ يا اخي راح انت، راح عند امك يا اخي. دز. اكل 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 enchanted apple عشان لا تموت يا اخي يا ابن الحلال. انا انا برقى وبفجر. يا اخوي ايش تبي انت؟ ايش تبي يا enderman؟ خله enderman، خله يولي enderman. تعال خلني عليه، خلني عليه، خلني عليه ender dragon. الحين فجرنا الكريستال. لا يلا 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 شباب بنات. والله فيلم ممتع، احلى فيلم استمتعت. وين ذا؟ ما عليه ما عليه عليك والله. بأدبه بأدبه بأدبه. ابلع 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 يا جزمة، ابلع يا جزمة. إذا باقي شوي دمجة ببلعه بالجزمة. جزمة الكباب يا جزمة. ايش تبي انت يا جزمة؟ والله هطف. ايش تبي؟ عندنا دروع diamond حبيبي. وخ وخر. يلا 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 باقي ربع دم. ابلع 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 بالجزمة، ابلع بالجزمة يا جزمة. تعال يا جزمة. حمود بعد ما نذبح ال ender dragon ناويين ندور على القصر ذاك، زين؟ لا بنختم اللعبة يعني. خلاص يا جزمة. ايه يا جزمة يلا. بعطيه بالجزمة، بعطيه بالجزمة. يلا يلا. باقي شوي. ما عليه ما عليه، بعطيه بالجزمة بالجزمة. خله يجي بالجزمة. تعال يا بعطيه بالجزمة وانا بالجزمة. تعال بالجزمة يا enderman. تعال enderman. لا اي اي enderman يا رجال. اسحب اسحب عليه. تعال انا اعلمك. تعال يا ender dragon والله بهالجزمة. تعال يا جزمة. اي اي بالجزمة يا جزمة. انا ذبحته، انا ذبحته. المفروض بوس راسي، بوس راسي. المفروض تبوس GG يا حبيبي. ختمنا اللعبة. هلا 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 هلا. XP قبل ما تطلع. XP XP XP. تعال اخذ اخذ قبل تطب. تعال طبيت. لا ما طبيت. لحظة لا يا عيال يا عيال وصلوا هذا المقطع الى لعيون سلمان 60 like لعيون. انا الانهاء يا حبيبي، الانهاء الانهاء. GG يا حبيبي. اول مرة نختم ال end بحياتنا. خلاص يلا يلا نطب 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 للزمن. دقيقة باقي يا ابن الحلال. بسرعة بسرعة بسرعة. لا تصير مسرع. يلا 1 2. دقيقة دقيقة. ايش تبي يا الجزمة؟ تعال يا جزمة. يلا يلا بسرعة بسرعة. 1 2 3. وين؟ هلا بي هلا بي يا عيال. ختمنا Minecraft يا عيال لعيونكم. 65 like 60 like وصلوا هذا المقطع، ونشوفكم على خير بمقاطع اخرى، ومع السلامة.